نقدموا روحتنا. أنا نبيلة، طبيبة ومرت سليم. أنا سليم، مهندس معماري وراجل نبيلة. وأنا ما تقدمونيش. سعاد، ماما. يمات راجلي، والمشكل تاعنا في ال couple تاعنا. أنا درت لك مشكل واحد اللفعة. تخليها تقول عليا لفعة؟ ما تقولي لها لفعة، لا تقولي لها لفعة ما. شوفها كيف تهضر معك هي. تهضري لها ما تهضري مع ما كيما هكا. صح، على جالها اللي جينا لهنا. ماشي كيما هكا، ما تجيب c'est vrai. ماشي شوية ما جبتها لكش. شوي تدخل، ماشي انت اللي جبتيني. حبوك عاونيني دكتور. si ما حبيتكش لا ما تجيش. انا اللي عرفتو. pression. نحبهاش في الاخر وكي نخرجوا منا نساوها. OK، نبداو بيك مسيو. انا زعما ما تزعفيش. OK، انا ما بغيتش المتوم تاعك. OK، وانا ما نحبش كي يماك تدخل روحها بيناتنا. باش ندخل روحي فيك؟ la preuve voilà. ما تنسيش بلي كبرتو تعبت عليه. c'est vrai كبرتني. تقول لها c'est vrai تمشي لها؟ لا لا، انت كيفاش تمشي لي انت؟ ولا كتسمع لها هي. انا jamais سمعت لك، انا jamais سمعت لك. شكون انت اصلا؟ مرتك. مرتي. وانا يما. يما هذه بصح هذيك شغل هذه يما. بصح انا مرتك ويمات ولادك. بصح مازال ما جبت ولاد. انا ربيتو وتعبت عليه وما على بالكش واش سفريت عليه. معليش بصح هذا c'est un couple، ما نقدروش نكونوا ثلاثة في هذا. est-ce que نقدروا نكونوا ثلاثة؟ تسمع واش تقول معاها. كيفاش؟ bien sûr يقعد معايا. بس ما يحبش بالك كي تسفري فيه، ما يحبش الدوم تاعك. ما نحبش نتوم، ما نحبش. تسمع، شفت هضرت قدامها توم، شوف واش تقول دوكا تعايرني بالتوم. ماما حشمي حشمي ماما. dérangement. طريق معاك احنا ما عندناش مشاكل. bien des fois يجوا مشاكل.